بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جايه وجايبالك منيو 20 اكله ل20 يوم، منهم اكلات اقتصاديه ومنوعالك في المنيو بتاع النهارده. واول اكله هنبتدي بيها هي قلقاس. القلقاس من الاكلات اللي بتبقى طعمها حلو جدا، لو عندك في الفريزر حابه ان انا افكرك بيه. فيلا بينا نبدأ ونسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، وحط اللايك بتاعك. معايا كده قطع من اللحمة، واللحمة اللي أنا مستخدماها دي لحمة موزة. بدأت اللي أنا أشوحها في قلب الحلة، نزلت ببصلاية وطماطماية وجزراية. كمان معايا بقى هنا ورقتين كده من ورق اللورة، عود من القرفة، وحدتين من الفلفل الأسود الحصى، وكمان الحبهان. قلبتهم مع بعض كويس جدا، ونزلت بقى عليهم بعد ما اللحمه اتشوحت بميه سخنه، واسيب الكلام ده كله بقى يستوي كده على نار هاديه. حضرت بقى معايا القلقاس، وهنا القلقاس بتاعي بالشكل دوت كده. وكمان محضره السلق مفرزاه في الفريزر وبطلعه على الاستخدام على طول. كذلك القلقاس برضو غسلت بقى القلقاس كويس جدا، واستنيت لحد ما الميه الاسفه يصفي الميه بتاعته. وبعد كده اخدت شويه شوربه من الشوربه اللي احنا لسه عاملينهم مع بعض، ونقلتهم في حله تانية تمام كده. ونزلت بقى بالقلقاس اول ما الشوربه بدات اللي هي تغلي معايا، ونزلت بالسلق، وهغطيه بقى كده واسيبه على نار متوسطه لحد ما يبدا اللي هو يستوي معايا. هملح بقى القلقاس، ودلوقتي هعمل شويه رز بالشعريه. حطيت شويه زيت، تقدري تحطي سمنه، هحمر شويه شعريه كده حلوين، وهخليها لونها ذهبي كده حلو. هنزل بكميه الرز طبعا اللي تناسبني، كل بيت وعلى حسب بقى هو بيستخدم رز قد ايه. هشوح الرز مع الشعريه شويه، واحط له الملح والميه، واسيبه على نار عاليه ياخد غلوه، وبعد كده هدي عليه النار. في المرحله دي خلاص القلقاس كان استوى معايا، يعني فاضل له حاجات بسيطه. نزلت بقى باللحمه، وكمان حطيت الملح والفلفل الاسود، وكده كنت خلصت القلقاس والرز بالشعريه. ودي كانت اول وجبه معانا. وكمان حطيت طلعت شويه مخلل من اللي احنا كنا عاملينه. الوجبه اللي بعد كده، وطبعا المنيو دوت تقدري بقى ترتبيه على حسب ما انت عايزه. معايا كده قطعيه لحمه برضو موزه، تقدري تستخدمي لحمه مكعبات حمراء اللي هي بتاعه الكباب الحله. قطعتها صغير، شوحتها على النار. نزلت بوحدتين من الفلفل الاسود، وعود من القرفه، ووحدتين من الحبهان، وورقتين من ورق اللورا، طماطمايه وبصلايه وجزرايه وعود قرفه. وحطيت ميه وسبتها بقى تستوي. طبعا في المرحله دي انا محتاجه ان انا اسويها عشان اخد شويه شوربه حلوين زي ما انت شايفه كده. اخدت بقى شويه الشوربه دول عشان هعمل بيهم شوربه لسان عصفور، شوربه هعمل عليهم ملوخيه على حسب ما انا عايزه. بعد كده بقى اللحمه حطيت عليها بصل متقطع بتقطيع صغير، وبطاطسايه متقطعه صغيره جدا. ليه البطاطس بتتقل معايا الصوص بتاع اللحمه بصل، وبتخليها طعمها حلو قوي. ملح وفلفل اسود وشويه من السبع بهارات، والسبع بهارات عملتها معاكم من يومين، تقدري ترجعي للفيديوهات او هتلاقيها في صندوق الوصف ان شاء الله. بعد بقى ما استوت معايا حطيتها في قلب الطاجن. وهنا العيش دوت انا عاملاه بمعلقه قشطه وشويه ميه، وعجنت العجينه زي ما انت شفت. دخلتها بقى الفرن، طلعت احلى طاجن. وده اليوم اللي بعد كده عملت بقى سمك بولتي. كان عندي كام وحدايه كده من السمك المكرونه، شويه رز صياديه. الله الله. ندخل بقى على الاكل الارداحي ونشوف النهارده اكلتنا ايه. بصلايه، طماطمايه، فلفلايه، فصين من الثوم، ملح وفلفل، وشويه من السبع بهارات اللي بنعملها في البيت. ونقلب بقى الكلام ده كله مع بعض كويس جدا، ونحضر مع بعض البطاطس. بعد كده بقى هنزل البطاطس. وهنا ننزلي كميه البطاطس اللي انت محتاجاها معاكي، من نص كيلو لكيلو ونص بطاطس. قلبيهم مع بعض كويس جدا. معايا بقى هنا طماطم مضروبه في الخلاط ومتصفيه، هنزل كده بكميه حلوه. بعد كده هنزل عليها بكوبايه كبيره من الميه، نقدر نزودها شوربه لو متاحه. معلقه من السمنه هرفعها على النار تاخد غلوتين، وبعد كده هدخلها بقى تحت الشوايه، ونعمل احلى شويه رز بالشعريه. الطاجن بقى دوت النهارده طاجن مكرونه بشاميل بس بالسجق. سلقت المكرونه وحطيت السجق على النار، نزلت عليه بفلفل الوان وفلفل اخضر وكمان طماطم، وقلبته كده مع بعض شويه. هعمل شويه بشاميل كده بسرعه، عباره عن معلقتين من الدقيق ومعلقتين من السمنه، عليهم كوبايتين من الحليب، وهحط شويه ملح وشويه شطه وفلفل اسود. قلبت المكرونه مع البشاميل شويه، ونزلت بقى بعد كده بالسجق. وبعد كده هنزل بقى بالبشاميل. انا عامله لكل واحد لوحده طاجن، عشان كده عاملاها في طواجن صغيره، تقدري تعمليها في صينيه كبيره. وبدخلها بقى الفرن على وشها كده شويه موتزاريلا. الغدا دوت بقى حكايه على النار
فص توم متحمر كده بمعلقه من الزيت، وبعد كده هنزل بطماطم متصفيه، ملح وفلفل اسود، وهسيبها تتسبك. في المرحله دي هكون قليت البتنجان عشان هنعمل مسقعه خطيره يا جماعه. بعد كده هنزل بالبطاطس وبالفلفل وهسيبها بقى تتسبك. كان عندي معلقتين من اللحمه المفرومه اقدر احطهم، لو مش متاح عندك تقدري تعملي احلى مسقعه من غير لحمه مفرومه، بتبقى طعمها رهيب. وده شكل المسقعه بتاعتنا. يا سلام بقى في حله الومنيوم، بتخلي الموضوع رايح في حته تانية خالص. رغيف عيش سخن بقى وكلي واستمتعي باحلى مسقعه خطيره. هستناكم تجربوا الوصفات ديت. وندخل بعد كده على الاكله برضو الاقتصاديه بتاعتنا، وهي عباره عن كشري في حله واحده. حمرت كده شويه من الشعريه وشويه من المكرونه وهقلبهم مع بعض كويس جدا. وقبل ما احمرهم في نفس الزيت كنت محمره معايا بصلايه ورغيف عيش صغير كده، تقطيع صغير عشان يبقى عامل زي التوست بالظبط. بعد ما حمرتهم مع بعض نزلت بقى بكميه الرز، وهنا الرز انا بنزل بكوبايتين بس، مش عايزه كميه كبيره. واحلى بقى شويه كشري. لو عايزه الطريقه قولي لي في الكومنتات. ندخل بقى على اليوم اللي بعد كده، واليوم دوت عباره عن اكل شعبي، فول بالبيض، طعمه بيكون حلو جدا، جنبيه شويه بطاطس وجنبيه جبنه بطماطم وجنبيه طعميه كده انا اللي عاملاها في البيت، وخيار وحاجه كده لذيذه جدا، وطبعا بتنجان وفلفل مقلي وشويه جرجير. الله الله. لو انت عايزه انا عملت لكم فيديو ليه علاقه بالفول، عملت اكتر من 6-7 اكلات بالفول طعمهم حلو جدا، تقدري ترجعي لهم. ولو عايزه طريقه عجينه الطعميه قولي لي في الكومنتات. بعد كده دخلت بقى على طاجن المكرونه دوت. ده طاجن مكرونه زي بتاع محلات الكشري بالظبط. انا هنا هعمله في طاجن الفخار، وهعمل لكل واحد لوحده. معايا كده معلقتين من اللحمه المفرومه بس يكون فيهم صلصه يعني او صوص يعني يكون خفيف شويه. نزلت بكميه المكرونه مش مسلوقه ولا اي حاجه. معايا كوبايه من صلصه الطماطم محطوط عليها ملح وفلفل اسود، وهغطي المكرونه بتاعتي بالصلصه وهغطيها وادخلها الفرن. الله على طاجن المكرونه، كل مره بعمله احلى من المره اللي قبلها. خطير يا جماعه، جربوه وادعوا لي. المكرونه نيه مش مسلوقه بتطلع خطيره. ندخل بقى على الوجبه اللي بعد كده، والوجبه بتاعتنا النهارده هي باميه. والباميه الايام دي كتير قوي في السوق، فنقدر اللي احنا بقى ايه نعمل منها بقى باميه بالصلصه، بويكه، زي ما انت عايزه. طريقه الباميه عملتها معاكم كذا مره، ان شاء الله باذن الله هتلاقيها موجوده في صندوق الوصف. دوسي على عنوان الفيديو هتلاقيه في كل حاجه. لو الشاشه قدامك صغيره تقدري تدوسي عليها هتكبر معاكي وتتفرجي وتستمتعي براحتك. معايا بقى طاجن عكاوي، وكمان معايا رز ابيض. الله الله. طاجن العكاوي هتلاقي طريقته في صندوق الوصف. معايا بقى حله محشي، جنبيها شويه بانيه، جنبيها شويه ملوخيه. الله الله. هنا بقى عملت ايه؟ عملت صينيه فراخ بالبصل والبطاطس، بس عايزه اقولك طعمها بتكون خطيره. بس صينيه الفراخ ديت حاطه تحتيها خضار، تقدري تستبدلي الخضار ببطاطس بس انا فضلت الخضار عشان انا هعمل تاني يوم صينيه بطاطس بالشكل ده كده. عملت صينيه بطاطس جنبيها رز بالشعريه وجنبيها بتنجان مخلل وملوخيه وشوربه وخطيره، واللحمه فوق الوش. بواقي الاكل بقى اعمل جنبيه ايه؟ اعمل جنبيه بقى ايه؟ شويه لسان عصفور بشوربه الخضار. شوربة الخضار انا بفرزها في الفريزر وبطلعها استخدمها على طول، ما بستناش لحد ما تفك. هنزل كده بكمية حلوة من اللسان العصفور واشوحهم على النار شوية، وبعد كده هنزل بقى بشوربة الخضار. بفرز كل نوع من انواع الخضار ما عدا البطاطس بتبقى موجودة طول الموسم، فنقدر اللي احنا نستخدم واحدة بس. وده شكلها بعد ما اتشوحت شوية ونزلت عليها بالشوربة، بتبقى طعمها خطير. جربيها وادعيلي. تعالي نعمل مع بعض بقى هنا ايه صينيه لذيذه قوي، عباره عن ايه 3-4 حبايات من البصل كبار، ملح وفلفل اسود وشويه من ال7 بهارات، وقلبي الكلام ده مع بعض كويس جدا. انا عايزه كميه الميه كلها بتاعه البصل تنزل معايا. احضر بقى معايا هنا اوراق، تقدري تعمليهم بفرخه كامله او تعمليهم بصدور فراخ مفيش مشاكل، او بدبابيس او باجنحه المتوفر عندك. قلبت كده الكميه بتاعتي كلها. هبدا بقى اللي انا ايه بعد ما تبلت الفرخه بالبصل حضرت كده حبايتين من الطماطم، هوزع الطماطم بالشكل ده، وكمان هحط على وشها بقى فلفل وادخلها الفرن. الله الله. بعد كده هعمل بقى شويه عدس. وعارفه اللي فيه منكم دلوقتي هتقولي عدس يا هبه ده الجو حر، احنا قاعدين في التكييف يا جماعه وفي المروحه، فمحدش يقول لي الجو حر. غسلت كده حوالي نص كيلو من العدس ونزلت عليه بقى بحبيتين من الطماطم والبصل والبطاطس وكمان الجزر وملح وفلفل اسود وشويه من الكركم، بيبقى خطير. تقدري كمان تزودي كوسه لو انت حابه.
بعد كده بقى رفعته على النار لحد ما اتسلق معايا وضربته بالهاند بلندر. حضرت معايا شويه شعريه، والشعريه انا بسويها في ميه عشان ما تشربش كل السوائل اللي موجوده في العدس. وبعد كده بعمل له طشه بالثوم والسمنه بتبقى خطيره. ندخل بقى على الاكله اللي بعد كده، ومعايا هنا بقى مكرونه بشاميل، بس ايه حكايه، بزود كميه البصل وكميه الخضار في قلب اللحمه علشان خاطر تضاعف معايا الكميه. وبدل ما اعمل صينيه واحده ممكن اعمل صينيتين، او اعمل صينيه مكرونه وصينيه جلاش. بتبقى اكله طعمها حلو ولذيذه وتقدري توفري فيها. زي ما قلت لك كده، معايا 300 جرام من اللحمه، عملت كميه كبيره زي ما انت شايفه كده. زودتها بقى بالبصل وبالفلفل وبالطماطم وكمان الجزر، ولو عايزه تحطي كوسه كمان مبشوره مش هتبان معاكي. بتزودي الكميه وتعلي القيمه الغذائيه بتاعتها، وطبعا بحاجه صحيه اللي هو الخضار. عملت شويه بشاميل وسلقت المكرونه زي ما انت شايفه كده. طبعا المكرونه بتاعت البشاميل ما بتتشطفش، بتحطي عليها البشاميل وتقلبيها كده زي ما هي. تبداي بقى اللي انت تحطي طبقه من المكرونه وبعد كده طبقه من البشاميل، اسفه، طبقه اللحمه، وبعد كده تنزلي بقى بطبقه مكرونه تانية، والاخر طبقه البشاميل. ولو عندك جبنه موتزاريلا هتحطي شويه من فوق الوش، مش عندك خلاص تقدري تدخليها الفرن زي ما هي، او تحطي على وشها بيضايه. السجق، السجق من الاكلات ممكن نقول اللي هي مهدور حقها شويه، او مش بنعملها غير سندوتشات. لا، السجق تقدري اللي انت تعملي منه وصفات كتيره، او هتلاقي لينك الوصفات بتاعه السجق. عملت اكتر من 15 اكله للسجق، هتلاقيها موجوده في صندوق الوصف، اتفرجي عليها واثقه انها هتعجبك. حمرت هنا السجق ونزلت عليه بمعلقه من هريسه الفلفل الاحمر، وكمان فلفل رومي. وبعد كده نزلت بقى بكيس من المكرونه، معلقتين من صلصه الطماطم المعلبه، واحط بقى عصير طماطم ضرباه في الخلاط، حوالي كوبايه او كوبايتين يعني. شوفي ايه 3 4 حبات من الطماطم يعني، بس اهم حاجه تصفيهم. نزلت بقى بميه مغليه، ملح وفلفل اسود وشويه من السبع بهارات اللي احنا برضه عاملينها مع بعض. بعد كده بقى اخدت غلوه، والمكرونه كانت لسه ما استوتش معايا، حطيتها في قلب الطاجن وعملت شويه بشاميل كريمي خفيف شويه، حطيته فوق الوش ورشيت كده موتزاريلا من فوق الوش، ودخلتها بقى الفرن تكمل سواها. الله الله، الصينيه دي بتبقى طعمها حكايه. عندي حته لحمه مفرومه، ممكن نقول مثلا اقل من ربع كيلو، يعني 3 معالق او 4 معالق لحمه مفرومه. هنعمل منها وجبه هتاكل البيت كله، حوالي 6 افراد كده. حطيت قطعه اللحمه في قلب الكبه، سواء مفرومه او لا، فاحنا هنفرمها في قلب الكبه يعني. معاها بصلايه كبيره حجمها حلوه كده، وضربتهم مع بعض كويس جدا بالشكل دوت كده. هحضر بقى معايا كده حوالي 4 فصوص من الثوم، معايا شبت وكزبره وبقدونس، واخده الورق بس ومش عايزه العيدين، قرن فلفل حراق ودوت اختياري. ضربتهم مع بعض كويس جدا، ملح وفلفل اسود وشويه من الكمون وشويه من الكزبره وكمان شويه بابريكا ومكعب مرقه لو موجود. هضربهم مع بعض في قلب الكبه بالشكل دوت كده. وكده بقت معايا خلاص تمام. لا، احنا عايزين نزود الكميه بتاعتها. معايا بقى هنا كوبايه من الرز المصري المغسول، وضربتها في قلب الكبه. لو انت حابه تعمليها كفته رز، انا عامل الرز بتاعك ده على الاخر قوي، لكن انا عايزه اعملها كوبيبه غمراوي. كوبيبه الغمراوي ما بتنعميش الرز على الاخر، بتسيبيه كده مكسر شويه. تمام كده تمام. ونزلت كمان بنص معلقه من البيكربونات الصودا. تمام كده تمام. ضربتهم بقى مع بعض كويس جدا. حضرت بقى معايا هنا شويه من الزيت، وهبدا اللي انا بقى ايه اعملها شكل البرجر بالشكل ده. على النار معايا كوبايه من الشوربه، فيها معلقه من الصلصه، وطبعا الشوربه متملحه معايا، وهسيبها بقى تغلي كده مع نفسها بعد ما انزل بالكوبيبه الغمراوي. اول ما تبدا تستوي خلاص تقدري تحمريها او تاكليها زي ما هي براحتك خالص. لو انتي مش عندك شوربه تقدري تستبدليها بميه، بس ملحيها وحطي مكعب من المرقه. بعد كده الاكله دي خطيره قوي، دي بطاطس بتتعمل برضو بتبقى حلوه قوي. ممكن تبقى اكله رئيسيه، وممكن تبقى اكله جانبيه جنب الاكل، على حسب ما انت عايزه وعلى حسب ايه انتوا بتحبوا ايه. بالمناسبه الكوبيبه الغمراوي تقدري اللي انت تعملي جنبيها اي نوع رز وخضار، او تعملي جنبيها مكرونه او محشي. هنا بقى معايا في قلب الكبه بعد ما سلقت البطاطس، معايا بقى ايه شويه توابل كده حلوين كده، شويه خل وشويه ليمون، فلفل احمر ممكن تستبدليه بالفلفل الاخضر. معايا كده عودين من البقدونس،
وتوم، وقلبت كله مع بعض، ومع الاضافه بقى لشويه توابل ملح وفلفل اسود وشويه شطه وشويه كركم كده عشان يخلوا البطاطس بتاعتي لونها صفرة شويه. واضربيهم مع بعض كويس جدا. بعد ما البطاطس تتسلق معاكي انزلي بيها بقى كده وقلبي كله مع بعض. الله، الطبق ده بيبقى طعمه حلو قوي، سواء جانبي او هتاكليه بالعيش كده جنب على الغدا.